اعوذ بالله من التكبر، parce que التكبر مقبره فنانه، pour qu'on soit tous d'accord. ونصيحة كذلك للبعض الفنانين. كي تشوفي بعض الفنانين الجزائريين يتكبروا؟ كاين وكاين، كاين وكاين. كيف بيتكبروا؟ كيفاش؟ كاين اللي ما دارش par exemple حاجة يحسب روحه راه داير حاجة وصل. كبيرة ولا وصل، ولا même si توصل قعد toujours متواضع، فهمتي؟ كيفاش تكبر؟ على الفنانين اللي معاه ولا على يتكبر على l'entourage تاعه كاع، pour te dire كاع l'entourage تاعه، تلقيه même في داره ومتكبر مع داره، parce que c'est حاجة بالك كي تبدي تحسي بها peut-être ولا يبدو يحسوا بها، يحسوها لكاع الناس autour d'eux، ان كانت عائلة ولا اصدقاء ولا l'entourage تاع الخدمة ولا برا في الشارع. صارت لك موقف فنان تكبر عليك؟ Non. هيفا؟ Non، jamais jamais ما يتكبروش عليا، mais je les vois يتكبروا peut-être على واحد اخرين.